بعثوا 900. شو ال message الزوين اللي كاين في هذا ال community هو اجي اجي فلان دير الفلوس، صافي. كلشي يقدر يقرا، ولكن ماشي كلشي يقدر يدير الفلوس. هاد الناس كي انت كتقرا وكدير الفلوس، صافي. وهذا هو l'objectif اللي داير عليه الفيلم اصلا كامل. و une fois كيبداو يدخلوك الفلوس تخليك développer راسك وتخليك تمشي بعيد وتريسكي. انت دابا حاليا ما تقدرش تريسكي، كلشي كيبان لك راه ما خدامش، كلشي كيبان لك لا راه نقدر نبدا، نقدر ما نكملش. ولكن هاد ال community هذه الحاجة الوحيدة اللي فيها كتعطيك هذيك كتجازيك على الخدمة ديالك. لكن ال process اللي غاديين عليه راه هو اللي غادي ينفعك. علاش؟ اول حاجه، ما تخسرش budget كبيره، ما غطيحش في انك غادي تحبس. هاد الناس راه حاطين واحد ال système، غتمشي معاه راه غادي توصل ان شاء الله. زوينة الصراحه، كتعلم فيها بزاف ديال الحوايج اللي ما كانوش déjà في الراس، يعني شي حاجة جديدة عليك. كيكون عندك واحد ال support اللي كيعاونك فيه، كمل احنا معاك، يا سير ما تخلع ما والو، حنا راه معاك. قاديت store، طلقت ال ads، ما كاملاش الشهر كان تباع store. دابا بديت في جوج ديال les stores déjà مقادين مقادين. بديت ال ads في store الاولاني déjà فيه سبعة المبيعات.